النهارده هنعمل طبق حميد. الحميد بتعملي معاه لو في خبيزه، تجيبي شويه خبيزه اللي هي زي ما حضراتكم شايفين شكلها كده، اللي انا بقطفها دي بتبقى زي الملوخيه، يعني بقطفها زي الملوخيه انها بتبقى ورقتها عريضه. والحميد بتاخدي الورق بس بتاعه، ما بتاخديش العروق. هتجيبيهم تغسليهم وتحطوهم في مصفى ينزلوا ميتهم، وبعد كده تقطعيهم قطع صغيره. لو في شويه سلق معاهم بيبقى طعمه حلو، لو ما فيش مش مشكله. ولو ما فيش خبيزه مع الحميد، بس الخبيزه بتديله طعم حلو، بس ما تكتريش منها. وبعد كده معايا بصلايه مقطعاها صغير وزيت، احطه على النار واحط البصلايه فيه تتشوح، وقبل ما تاخد لون اضيف الحميد مع الخبيزه، اشوحهم مع بعض، وبعد كده اوطي عليهم واغطيهم واسيبهم يستووا براحتهم خالص. بعد شويه، هي ما تاخدش 10 دقايق في التسويه، لان كل ورق يعني ما بياخدش اي تسويه، عامل زي السبانخ. وبعد ما تستوي اهو احط لها شويه توم وشويه صلصه، معلقتين صلصه. في ناس بتاكلها بالشكل ده، يعني ناس بتاكلها كده تحط لها شويه ملح وشويه كزبره ناشفه وخلاص. انا بحط لها شويه توم بيديها نكهه حلوه وشويه صلصه، واسيبها اغطيها برضو واوطي عليها واسيبها تستوي شويه بالثوم والصلصه، واضربها في الخلاط واحطها تاخد غلوه مع شويه الملح وشويه كزبره ناشفين. هي دي بس النهارده الطبخه بتاعت النهارده. في ناس يجيبوا شويه رز ابيض مستويين ياخد غلوه مع الحميد، او في ناس برضو مع السبانخ بيعملوا كده، يحطوا شويه رز تاخد غلوه معاه، او فريك. انا عملتها بالطريقه دي، طريقه سهله وما خدتش اي وقت وبسيطه وما كلفتش، وكان طعمه لذيذ وفي مزازه وطعم لذيذ كده وريحته حلوه. ده بيتاكل بيه العيش. وده كان فيديو النهارده، واشوفكم في فيديو جديد.